السلام عليكم طلبتنا الأعزاء. مختبرنا لهذا اليوم هو المختبر الرابع Precipitation of Immunoglobulin. Immunoglobulins, also known as antibodies, are glycoprotein molecules produced by plasma cells, white blood cells, precisely by B cells. Immunoglobulins تعرف أيضا بالأنتيبوديز، وهي عبارة عن جزيئات glycoprotein، أي عبارة عن بروتين يحتوي على oligosaccharide chains. الأنتيبوديز أو الإميونوغلوبولينز تنتج بواسطة البي سيلز، واللي هي كريات الدم البيض، وبالتحديد بواسطة البي سيلز. وتعتبر البي سيلز هي المنتجة للأنتيبوديز، وأن هذه الاستجابة المناعية تعتبر humoral immune response. They act as a critical part of the immune response by specifically recognizing and binding to particular antigens such as bacteria or viruses and aiding in their destruction. Immunoglobulins هي جزء مهم من الاستجابة المناعية. تتعرف الأنتيبوديز بشكل خاص على الأنتيجينات معينة ومن ثم ترتبط بها، أي بمعنى آخر أن كل أنتيبودي يتم إنتاجه للارتباط بأنتيجين معين، مثلا كان بكتيريا أو فيروس، راح يرتبط فقط بهذا الأنتيجين ومن ثم يعمل على تحطيمه. The antibody immune response is highly complex and exceedingly specific. The various immunoglobulin isotypes differ in their biological features, structure, target specificity, and distribution. Hence, the assessment of the immunoglobulin isotype can provide useful insight into complex humoral immune response. Antibody immune response تعتبر معقدة ومحددة للغاية. الإميونوغلوبولين تصنف إلى عدة أنواع تعرف بالأيزوتايبس، حيث تختلف فيما بينها بالخصائص البيولوجية وخصوصيات الهيكل الهدف وبتوزيعها. وبالتالي تقدير نوع الإميونوغلوبولين يمكن أن يعطي نظرة مفيدة حول الاستجابة المناعية الخلطية المعقدة. Precipitation of immunoglobulin by ammonium sulfate. Description: Ammonium sulfate precipitation is one of the most commonly used methods for protein purification from a solution. In solution, proteins form hydrogen bonds with water molecules through their exposed polar and ionic groups. When high concentration of small, highly charged ions such as ammonium sulfate are added, these groups compete with the proteins to bind to the water molecules. تعتبر طريقة الترسيب بالأمونيوم سلفيت واحدة من بين أفضل الطرق الشائعة المستخدمة في تنقية البروتين من المحلول. في المحلول، البروتين يكون أواصر هيدروجينية مع جزيئات الماء من خلال مجموعاتهم القطبية والأيونية المكشوفة. بما أن الأمونيوم سلفيت هو highly hydrated، ذلك راح يتداخل بين الأمينو أسيد سايد تشين والماء ويتنافس مع البروتين على الارتباط مع جزيئات الماء، بالتالي راح يقلل ذوبان البروتين بالماء. This removes the water molecules from the protein and decreases its solubility, resulting in precipitation. بعد عزل جزيئات الماء من البروتين وخفض قابليته على الذوبان، بالتالي راح يحدث الترسيب. Critical factors that affect the concentration at which a particular protein will precipitate include the number of the position of polar groups, molecular weight of the protein, pH of the solution, and temperature at which the precipitation is performed. من العوامل اللي تأثر على التركيز اللي راح يترسب به البروتين هو ال pH. يتأثر ترسيب البروتين بال pH. في حالة ال pH يكون مساوي لل pH نقطة تساوي الشحنات اللي هي ايزو الكتريك بوينت، فإن قابلية البروتين على الذوبان راح تكون قليلة. أما إذا كان ال pH أعلى أو أقل فإنه سيحمل شحنة موجبة أو سالبة، حيث في حالة ال pH الأعلى من pH الايزو الكتريك بوينت فإن البروتين يحمل شحنة سالبة، أو إذا كان أقل من الايزو الكتريك بوينت pH فإن البروتين يحمل شحنة موجبة ويتصرف مثل الكاتايون، بالتالي فإن قابلية البروتين على الذوبان ستزداد.
أما درجة الحرارة فإن قابلية ذوبان البروتين تزداد بدرجات الحرارة بين 0 و40 أو 45، وتقل قابليتها على الذوبان بزيادة درجة الحرارة أعلى من 45. أما بحالة الوزن الجزيئي أيضا له تأثير، حيث تقل قابلية البروتين على الذوبان بزيادة الوزن الجزيئي. ملاحظة: يجب أن نحافظ على ال pH لكي نحافظ على البروتين وما يحدث إلا denaturation أي تفسخ البروتين. كذلك درجة الحرارة أيضا يفضل أن تكون درجة الحرارة منخفضة تقريبا 20 درجة سيليزية، فإذا تم رفع درجة الحرارة مثلا 40 فإن البروتين will be disrupted. The concentration at which antibodies precipitate varies among species. Most rapid antibodies precipitate with a 40% saturated solution, whereas mouse antibodies require 45 to 50% saturation. التركيز اللي تترسب به الأجسام المضادة يكون مختلف باختلاف الأنواع، بحيث أغلب الأجسام المضادة مثلا للأرانب تترسب بمحلول مشبع بنسبة 40%، بينما الأجسام المضادة للفئران تتطلب محلول مشبع بنسبة 45 إلى 50%. Protocol: Allow serum or ascitic fluid to thaw. Determine total volume and centrifuge at 3000 cavity for 30 minutes. طريقة العمل: بعد أن نترك السيرم أو الأسايتيك فلويد يذوب، راح نحدد الحجم الكلي للمحلول، ومن ثم نعمل طرد مركزي للمحلول بقوة طرد مركزي 3000 لمدة 30 دقيقة. Number 2. Transfer sample to beaker containing a stir bar and place on magnetic stirrer. ثانيا ننقل العينة إلى بيكر يحتوي على ستير بار، ويوضع البيكر على الجهاز المحرك المagnetic stirrer. 3. While sample is stirring, slowly add saturated ammonium sulfate to bring final concentration to 50% saturation. Volume of ammonium sulfate needed is equal to volume of sample. ثالثا بينما جهاز يعمل على تحريك العينة راح نضيف saturated ammonium sulfate ببطء إلى أن تصل إلى التركيز 50%. الحجم الأمونيوم سلفيت يكون مساوي لحجم العينة. Calculation of required volume of saturated ammonium sulfate to be added to 1 ml of antiserum or acetic fluid. حساب الحجم المطلوب للساتوريتد أمونيوم سلفيت اللي راح نضيفه 1 مل من الانتيسيرم أو الأسيتيك فلويد. راح نستخدم المعادلة الظاهرة أمامكم الآن. الفوليوم شو يساوي؟ 1 مضروب بالاس اف ناقص الاس اي مقسوم على 1 ناقص الاس اف، حيث ان الاس اف هو الفاينل ساتوريشن، تكتب طبعا هذه ككسر وليست نسبة مئوية. اما الاس اي هو الانيشال ساتوريشن، واللي هو يكون بالبداية قبل اضافة الساتوريتد امونيوم سلفيت. طبعا قبل الاضافة راح يكون 0. مثلا هنا لو عندنا كان الفاينل ساتوريشن هو 45%، فإن الحجم سيكون مساوي 1 مضروب في 0.45 لأنه قلنا ما تكتب كنسبة وإنما تكتب ككسر 20 ناقص 0 اللي هو initial saturation مقسوم على 1 ناقص الفاينل saturation واللي هو 0.45. بعد إجراء العملية الحسابية راح يكون الناتج 0.82 مل، أي بمعنى راح ناخذ 0.82 مل من الساتوريتد أمونيوم سلفيت وراح تضاف لل1 مل أسيتيك فلويد. Adding the ammonium sulfate very slowly to prevent exceeding the desired concentration. تضاف الأمونيوم سلفيت بصورة بطيئة جدا، والغرض من هذا هو منع أن يتجاوز التركيز المطلوب بمنطقة الإضافة خلال عملية الإضافة. 4. Once total volume of ammonium sulfate is added, move beaker to 4 centigrade for 6 hours or overnight. 5. Transfer to conical tube and centrifuge the precipitate at 3000 gravity for 30 minutes. 4. بعد إضافة الحجم الكلي للأمونيوم سلفيت، نضع البيكر بدرجة حرارة 4 درجة سيليزية لمدة 6 ساعات
أو ليلة كاملة حتى الصباح اليوم التالي. ننقل العينة إلى الكونيكال تيوب، ومن ثم نعمل طرد مركزي للراسب بقوة طرد مركزي مقدارها 3000 جرافيتي لمدة 30 دقيقة. 6. Carefully remove and discard supernatant. Invert conical tube and drain well. For serum or acidic fluid, resuspend pellet in 30% to 50% of the starting volume in 1x phosphate buffered saline. For monoclonal antibody tissue culture supernatant, resuspend pellet in 10% of the starting volume in 1x phosphate buffered saline. بعد نقلنا العينة للكونيكال تيوب ومن ثم عملنا الطرد المركزي، راح نهمل بحذر السوبرنيتد ومن ثم نأخذ البلت. بعدها راح نعمل ريسسبند للبلت. بالنسبة للسيرم أو الأسيتيك فلويد راح نعمل ريسسبند بلت 30% إلى 50% من الحجم الأولي باستخدام ال 1x فوسفيت بفر السلاين. أما بالمونوكلونال أنتيبودي تيشو كلتشر راح نعمل ريسسبند للبلت 10% من الحجم الأولي من 1x فوسفيت بفر السلاين. 7. Transfer antibody solution to dialysis tubing and dialyze. 8. Remove antibody solution from the tubing and centrifuge to remove any remaining debris. 9. Determine the concentration and store at -80 centigrade for long-term storage. بعد ما عملنا الريسيسبون راح ننقل المحلول اللي يحتوي على الانتيبودي إلى أنبوب دياليسيس. دياليز هي عملية فصل الجزيئات الموجودة في محلول الماء بالاعتماد على اختلاف معدل الانتشار وحجم الجزيئات. نستخدم لهذه العملية غشاء شبه نفاذ semi permeable membrane متكون على شكل أنبوب يكون مفتوح من الطرفين. هذا الأنبوب يغلق من جهة ومن ثم يوضع بداخل المحلول اللي يحتوي على الجزيئات المراد فصلها ومن ثم يغلق من الجهة الأخرى. لذلك راح نضيف الانتيبودي سوليوشن داخل هذا الأنبوب وراح نسمح للجزيئات الصغيرة بالنفاذ خارج هذا الغشاء أو خارج الأنبوب. أما الجزيئات الكبيرة جزيئات البروتين راح تبقى مستقرة بداخل الأنبوب. بعد عملية الدياليز ننقل محلول الانتيبودي من دياليسيس تيوب إلى جهاز الطرد المركزي للتخلص من الحطام المتبقي. بعدها راح نحدد التركيز ونحفظ بدرجة حرارة -80. هذا طبعا للخزن طويل الأمد. مثل ما تلاحظون هنا جهاز الماغنتيك ستيرر، وهذا الستيرر بار اللي بداخل البيكر يوضع بداخل البيكر هذا تحريك المحلول. ويستخدم هذا الستيرر بار واللي يكون مصنوع من مادة التفلون اللي لا تحدث أي تفاعل كيميائي مع أي مادة ممكن أن نضيفها. بعض هذه الأجهزة طبعا تحتوي على هيتر الماغنتيك هوت بليت ستيرر. هذا هنا الدياليسيس تيوب اللي راح يكون مفتوح من الجهتين، يغلف من جهة ومن ثم يضاف إلى داخله المحلول اللي يحتوي على البروتين أو الاميونوغلوبولين المراد فصله. هنا على اليمين راح نلاحظ كيف يتم انتقال الجزيئات الصغيرة خارج الدياليسيس تيوب. أما جزيئات البروتين أو جزيئات الإنزيم تبقى بداخل التيوب اللي يكون حجمها كبير فلا تنتقل إلى خارج الغشاء. Clinical uses of intravenous immunoglobulin. الاستخدامات السريرية للجلوبولين المناعي في الوريد. أولا يستخدم لعلاج الاضطرابات العصبية واللي تتضمن التهاب الجلد والعضلات ومتلازمة جوليان باري والالتهابات المزمنة. ثانيا يستخدم في علاج أمراض الدم حيث يتم استخدام علاج السيتوبينيا وعلاج الكرونيك ليمفوتيك ليوكيميا. ثالثا يستخدم لعلاج السيستميك لوبوس أريثروماتوسيس. بعض الأحيان الجهاز المناعي طبعا يهاجم أنسجة الجسم بالتالي يسبب انفلاميشن واسع الانتشار ويسبب تلف النسيج، لذلك ممكن نستخدم immunoglobulin للعلاج. رابعا يستخدم أيضا لعلاج متلازمة كاواسكي، هي عبارة عن التهاب يصيب الأوعية الدموية
طبعا يصيب الأطفال اللي أعمارهم أقل من 5 سنوات. أيضا يستخدم بعلاج الأوعية أو التهاب الأوعية الدموية اللي موجودة في الكلى. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.